الحياة مش لون واحد، فيها الحلو وفيها الوحش، ولو فضلت خايف من الحلو هتعيش طول عمرك في الوحش. عمرك حسيت إنك لما تفرح بيجيلك إحساس غريب إن الفرح ده مش هيكمل؟ أو إنك خايف تفرح علشان بعدها يحصل حاجة وحشة؟ هو ليه بقينا حاسين إن الفرح دايما وراه مصيبة؟ ليه ناس كتير بقت حاسة بالخوف لما تفرح؟ لأننا تعودنا على إنه الحياة مليانة مفاجآت مش حلوة، وبقينا خايفين نفرح علشان بعديها بيجي الألم. اتربينا على إنه الضحك قدامه بكى، وإن الفرحة عمرها ما بتكمل، فبقينا بنحط سيناريوهات سودة لأي لحظة جميلة. طب ده بيسبب لنا إيه بقى؟ إننا بنبقى عايشين طول الوقت في قلق، حتى اللحظات اللي المفروض نستمتع بيها بنبقى خايفين منها. العقل دايما بيربط الفرح بالحزن، فبقينا نبطل نفرح ونفضل مستنيين الكارثة اللي جاية. وإزاي نكسر الدايرة دي؟ لازم نعرف إنه الفرح مش جريمة، وإنك تستمتع باللحظة الحلوة ده من حقك، مش فخ مستنيك. وبدل ما تقول أنا خايف أفرح، تقول أنا هعيش اللحظة دي كاملة ومستعد لأي حاجة تيجي بعديها. الحياة مش لون واحد، فيها الحلو وفيها الوحش، ولو فضلت خايف من الحلو هتعيش طول عمرك في الوحش.